النهارده يا جماعه هوريكم الحامل اللي انا بحمل بيه التليفون بتاعي، وهو ده الحامل. بس المشكله ان هو جاي مع تليفون مش جاي لوحده. شايفين؟ هنستعين بمكعب روبيك كتليفون ده علشان نوريكم ازاي بتحطوا التليفون. شايفين يا جماعه؟ بتحطوه كده علشان دي تسند التليفون، استنوا، دي ودي تحمي التليفون علشان ما يقعش. وهو جاي مع تليفون هواوي نوت 9، هواوي نوت 9. وهي دي علبة التليفون يا جماعة، وشايفين من جوه. بس تقريبا هو اصلا، شايفين يا جماعة؟ هي دي العلبة تقريبا، بس تقريبا انا مش متأكد ان هو جاي مع التليفون. ومعايا حامل تاني زي ده، بس الاحسن ان انتوا تستعملوا حامل مخصص لليوتيوبر. وان شاء الله بعد كده اجيب حامل مخصص لليوتيوبر، وحاولوا تجيبوا الحامل ده. مع السلامة.